بسم الله الرحمن الرحيم. نذكر بأننا بأحد المشافي في ريف حماة، طبعا من جراء سقوط البراميل المتفجرة على مدينة كازيتا أدت إلى حالات اختناق وحالات تسمم عند العديد من المصابين. علمنا أن هناك بعض حالات أطفال. يسرنا أن نلتقي بأحد الأطباء ليشرح لنا عن حالات الاختناق وكيفية التعامل معه. أهلا وسهلا فيك حكيم. حكيم، حبذا لو وضعتنا في صورة ما جرى لهذا اليوم في كفر زيت. نعم، تعرضت مدينة كفر زيتا لقصف بالبراميل المتفجرة، وانتشر من جراء القصف مواد تميل إلى الصفار. توقعنا وجود مادة كيماوية من ضمن القصف، كما انتشرت رائحة تشبه رائحة غاز الكلور. ما لبث أن راجعناها أكثر من 100 مصاب بين طفل وامرأة، شيء كبير بحالات اختناق تراوحت بين خفيفة إلى متوسطة، وهذه بعض الحالات الشديدة التي تعاملنا معها بالعناية المشددة. الأرجح هو الغاز المستعمل، هو غاز الكلور الذي يسبب تهيج بالقصبات والطرق التنفسية العلوية والسفلية. والحمد لله لم نحتاج إلى وضع أي من المصابين على جهاز التنفس الاصطناعي، وتم التعامل بالعلاج العرضي مع هذه الحالات. وطبعا سبقها مساء برميل انتشرت منه رائحة غاز الكلور، ولكن كانت خفيفة. اليوم كانت الجرعة أكبر بكثير، أوقعت أكثر من 100. راجعنا هنا أكثر من 100 مصاب، عشرات الأطفال، وهذه عينة من المرضى. هل هناك حالات أشد خطورة مما نراه أمام أعيننا؟ وعليكم السلام. هذه حالة من الحالات الخطيرة التي راجعتنا. قاعد لي هون. أشوف في اختناق. هو كان مشى وخرجوه جاء. قول عمي ما بدك شيء، بتوقف عنك هيك وكل شيء للزكاة. الله يخليك. خلاص بتمشي. ليش شيء لهالعالم وهذا؟ أعطينا سماعة على شو؟ إذن هذا الوضع في مدينة كفر زيت لهذا اليوم بعد سقوط البراميل المتفجرة على المدينة، أدى إلى العديد من حالات اختناق، ما يقارب 100 حالة من الأطفال. بحسب ما أفادنا أحد الأطباء المأساوي، وهناك صعوبة في معالجة هؤلاء المصابين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذكر بأننا بأحد المشافي في ريف حماة الشمالي، ويسرنا أن نلتقي بالأطباء ليشرحوا لنا عن عملية الغازات الخانقة التي تعرض لها اليوم المواطنون في مدينة كفر زيت من جراء سقوط البراميل المتفجرة على المدينة. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. طبعا دكتور عبد الله، حبذا لو وضعتنا في الصورة الشاملة والكاملة للوضع في مدينة كفر زيت. طبعا بعد سقوط أول برميل متفجر ليلة البارحة، شممنا مادة سامة كلور تشرب الأجواء كلها. اليوم كمان تم إسقاط برميل متفجر بمنطقة مأهولة بالسكان، وكان هناك حالات شديدة جدا من التسمم بغاز الكلور. أكثر من 100 مصاب وصلنا إلى المشفى، كلهم مصابين باختناق، بسعال، بزبد فموي، كله نتيجة تسمم بغاز الكلور. انتشرت الرائحة بالمدينة كلياتها، وكانوا القريبين من هذه المنطقة كلياتهم تعرضوا للإصابة. حكيم، هل استطعتم السيطرة على الوضع؟ الحمد لله، معظم الحالات استطعنا السيطرة عليها. بقيت حالات يعني قليلة. هاي الحالات كانت إصابة فيها شديدة نتيجة تعرض الأطول لغاز الكلور. هل كان هناك تفاوت إصابات بسيطة سبع العناية الفارغة، وكانت هناك إصابات بالغة سبع العناية الفارغة؟ أكيد، كل ما كان المصاب أبعد عن منطقة البرميل كان إصابته خفيفة، أما الأشخاص القريبين فكانت إصابات شديدة وضعناهم في العناية المشددة. حكيم، هل لاحظتم نوعية غازات نوعية غازات كيميائية أو غازات هو غاز الكلور. غاز الكلور براحته المميزة والمميزة. هل سجلت وفيات؟ الحمد لله لم تسجل أي وفاة. الحمد لله. هل نستطيع القول أن الإصابات كانت أكثرها مثلا في الأطفال؟ أكثر الإصابات في الأطفال بالنسبة للعظمى كانت أطفال،
الشباب والنساء. حكيم، هل هناك عجز في المشافي على استقبال واستيعاب ومعالجة كل هؤلاء المصابين؟ طبعا كنا بحاجة إلى أكسجين، والأكسجين من الجرر لا نملك أن نحط كل فصل جراح، إنما كان نحن بحاجة إلى جهاز اسمه أكسجين كونسنتريتر أو مولد للأكسجين. هذا استطعنا نحط عند كل طفل مولد أكسجين ونحط الأكسجين لهذا الطفل. ما عندنا الكمية الكافية، عندنا فقط 4 وكانت الإصابات كثيرة جدا. حكيم، نحن علمنا بأن عدد مشافي في ريف حماة استهدفها طيران النظام، سواء كان طيران الحربي أو الطيران المدني، وتم تدمير العديد من هذه المشافي. فهل أنتم توجهوا رسالة للعالم على مساعدتكم لاستيعاب هؤلاء المصابين، سواء كان في مدينة كفر زيتة أو في ريف حماة الشمالي بشكل عام؟ أوجه نداء للعالم كله بأن يطلبوا تحييد المشافي والأطباء من أي صراع يحدث فيها. فليكن هذا المشفى عبارة عن منطقة علاج لجميع الناس. أي صراع سياسي يحيد هذه المشافي والأطباء، لأن المهنة إنسانية يعالج الجميع، المشافي تعالج الجميع. إذا في نهاية هذه المقابلة لا يسعنا إلا أن نشكر الأطباء والدكتور عبد الله درويش على هذه المعلومات التي أخذنا بها من أحد المشافي في ريف حماة ومعالجتهم للمصابين الذين تعرضوا لغازات سامة من غاز الكلور. كما أفادنا كان معكم محمود الحمد، المكتب الإعلامي لمجلس قيادة الدورة.